موضة دايما بتاخد، مش دلوقتي بس، من زمان قوي دايما الموضة اللي بتاخد من نفسها، الموضة بتبقى بتاخد من نفسها. بس اللي مش حلو انه هنا احيانا بتلاقي حد واحد او واحدة لبس حاجة مش لايقة عليه، هنا يبقى الغلط. فانت لازم تبقي عارفة ايه اللي بيليق عليك، والبساطة مهمة جدا لما تبقي مش فول ميك اب وشعر مش عارف ايه. وده ده اللي مفيش موضة مستفزة، عشان الادواء مختلفة، ممكن ما تعجبنيش انا تعجب ناس تانية، بس انا بحترم الموضة وبحترم الصناعة وبحترم انه يبقى. واتمنى انه مصر ترجع زي زمان، عشان مصر الخمسينات كانت يعني كانوا الناس بتتعلم منها، كان الست المصرية اشيك ست في العالم العربي، فكانوا كل البلدان التانية بيقلدوها، فاتمنى انه ده يرجع تاني.